تقدم لكم أوديوتاب ملخص كتاب القانون رقم 50 لروبرت جرين و50 سنت. مقدمة: مخاوفك هي السجن الذي يحبسك ضمن نطاق محدود من العمل، وكلما قلت مخاوفك ازدادت القوة التي تمتلكها وأصبحت حياتك أكثر متعة وإنتاجا. إن ما يفصل بين الناس الخاضعين والقادة الذين يرتفعون دائما هو قوة إرادتهم وتعطشهم للسلطة. هناك شيء واحد يمكننا التحكم به، الحد الأدنى الذي نستجيب به لهذه الأحداث من حولنا. وإذا كنا قادرين على التغلب على مخاوفنا وتبني نمط عيش لا يخاف من الحياة، عندها يمكن أن نلاحظ حدوث شيء غريب وملفت للنظر. هذا الهامش من السيطرة على الظروف يزداد. إن العمل الجريء من شأنه أن يوصل الناس إلى نتائج مبهرة وأن يزيل كل العقبات، وبهذه الطريقة هم يصنعون ظروفهم الخاصة. مفتاح امتلاك هذه السلطة العليا هو تبني الأسلوب الفعال في التعامل مع مخاوفك، وهذا يعني الدخول إلى المجالات التي عادة ما تخجل منها، اتخاذ القرارات الصعبة جدا التي كنت تتجنبها، مواجهة الناس الذين يلعبون ألعاب القوة معك، وذلك من خلال تفكيرك بنفسك وبما تحتاج إليه بدلاً من أن تركز على إرضاء الآخرين. تغيير اتجاه حياتك رغم أن هذا التغيير هو نفس الشيء الذي تخشاه. لدى سلوكك قوة توجيه الواقع في اتجاهين متضادين، أحدهما يحصرك ويربطك بالخوف، والآخر يفتح أمامك إمكانيات التغيير وحرية التصرف. الفصل الأول: انظر إلى حقيقة الأشياء، الواقعية المكثفة. كلما زاد إدراكك للواقع، زادت قوتك على تغييره لمصلحتك. أعظم خطر قد تواجهه هو أن عقلك ينمو ناعماً، وأن رؤيتك تصبح مملة. رؤية الناس كما هم بدلاً من ما تعتقد أنه يجب أن يكونوا، يعني أن يكون لديك إحساس أكبر بدوافعهم. لا يخاف الواقعيون من النظر إلى الظروف القاسية للحياة. هم يركزون على الاهتمام الشديد بالتفاصيل ونوايا الناس والوقائع المظلمة المختبئة خلف أي سطح لامع. توفر الوضوح حول المكان الذي تتجه إليه وما يحدث في العالم من حولك سيترجم إلى ثقة ببيئتك، تماماً مثل ثقة العنكبوت بشبكته. لا يمكنك أن تتسوق في تيار الخيال والهروب الذي يكتسح الثقافة، ولكن يمكنك أن تقف كحصن فردي لهذا الاتجاه وأن تصنع القوة لنفسك. أجبر نفسك على الإمساك برأي معاكس أو على رؤية العالم من خلال أعين عدوك. استمع إلى الناس من حولك بانتباه أكبر. انظر إلى كل شيء كمصدر للتعليم، حتى أكثر المواجهات الداخلية. تخيل أن العالم لا يزال مليئاً بالغموض بشكل عام. النظر إلى الناس من خلال عدسة عواطفك سيعتم ما تراه ويجعلك تفهم كل شيء بطريقة خاطئة. ما تريده هو عين حادة تجاه زملائك البشر، عين خارقة موضوعية ولا تصدر أي أحكام. إن الشعر والجمال الحقيقيان في الحياة ينتميان إلى علاقة قوية مع الواقع من جميع جوانبه. خلاصة القول هي أن الواقعية هي المثالية التي يتعين علينا أن نطمح إليها، وهي أعلى نقطة في العقلانية البشرية. الفصل الثاني: ابن كل ما تملكه، الاعتماد على الذات. يجب أن يكون هدفك في كل مناورة في الحياة هو الملكية، وأن تعمل في زاوية لنفسك. عندما يكون لك أن تخسر، أنت أكثر تحفيزاً، أكثر إبداعاً، وأكثر حيوية. إن القوة المطلقة في الحياة هي أن تكون معتمداً تماماً على نفسك. الملكية الحقيقية لا يمكن أن تأتي إلا من الداخل. إنها تنبع من ازدراء لأي شيء أو أي شخص آخر يحرك قدراتك. ينبع من الثقة في قرارك ومن استخدام وقتك في السعي المستمر للتعليم والتحسين. أنت وحيد أكثر مما تتخيل، ولا ينبغي لهذا أن يكون مصدراً للخوف، بل مصدراً للحرية. عندما تثبت لنفسك أنك تستطيع الحصول على الأشياء بنفسك، عندها فقط ستشعر بالتحرر. إنه نوع من التمارين التي يجب أن تمارسه بشكل يومي. تخلص نفسك من التبعيات، الاستماع بشكل أقل لأصوات الآخرين، والمزيد لذاتك،
وتنمية المهارات الجديدة. سوف تجد أن الاعتماد على الذات يصبح عادة، وأن أي شيء ينشئ اعتماداً على الآخرين سوف يصيبك بالجزع. وإذا استسلمنا للوهم ولراحة الراتب، فإننا نهمل بناء مهارة تعتمد على الذات، ونكتفي بتأجيل يوم الحساب عندما نضطر إلى إعالة أنفسنا. يجب أن تكون حياتك تقدماً نحو الملكية، أولاً ذهنياً من استقلالك، ثم جسدياً من عملك. إليك هذا المخطط: 1. استعادة الوقت الضائع. يفضل رؤساؤك الاحتفاظ بك في مناصب تابعة، ومن مصلحتهم ألا تكون معتمداً على ذاتك، وبالتالي سيميلون إلى اكتناز المعلومات. يجب أن تعمل أنت سراً ضد هذه المعلومات وأن تحصل عليها لنفسك. 2. صنع إمبراطورية صغيرة. ما تقدره حقاً في الحياة هو الملكية وليس المال. إن العمل الذي يتقاضى أجراً أدنى والذي يوفر المزيد من الحيز لاتخاذ القرار وإنشاء إمبراطورية صغيرة أفضل إلى حد واسع من راتب أعلى يحد من حركاتك. تسلق لأعلى السلسلة الغذائية. يجب أن يكون هدفك هو أن تتحرك دائماً لأعلى وأعلى في سلسلة الغذاء، حيث تتحكم وحدك في اتجاه مشروعك ولا تعتمد على أحد. وبما أن هذا مثال مستقبلي، فإنك في الحاضر تسعى جاهداً إلى إبقاء نفسك خالية من التورط والتحالفات غير الضرورية. وإذا لم تستطع تجنب وجود شركاء، فتأكد من أنك واضح فيما يتعلق بالوظيفة التي يخدمونها لك وكيف ستتخلى عنها في اللحظة المناسبة. اجعل مؤسستك انعكاساً لفرديتك. أنت من نوع ما. يجب ألا تخاف من تفردك، ويجب أن تهتم أقل بما يفكر به الناس. والأشياء التي تأتي بسهولة وبسرعة ستترك بنفس السرعة. والسبيل الوحيد للحصول على الاعتماد على الذات أو أي قوة أخرى هو بذل جهد كبير والتدرب المستمر. الفصل الثالث: تحويل القذارة إلى سكر. الانتهازية. بدلاً من أن تصاب بالإحباط والاكتئاب بفعل أي نوع من الانتكاس، يتعين عليك أن تنظر إلى هذا باعتباره نداءً للتنبيه، وهو التحدي الذي سوف تحوله إلى فرصة للسلطة. يجب أن تتبنى موقفاً معاكساً للطريقة التي يفكر بها معظم الناس ويعملون بها. وعندما تسير الأمور على ما يرام، يتعين عليك حينها أن تكون قلقاً ويقظاً. أنت تعلم أن هذا لن يدوم، ولا تريد أن تتم مباغتتك وأنت غير مستعد. الانتهازيون لا يحتاجون إلى ظروف ملحة ومضنية لكي يصبحوا متيقظين ومبدعين. هم يعملون بهذه الطريقة يومياً، يقومون بتوجيه طاقاتهم العدوانية نحو ملاحقة احتمالات التوسع في أكثر الأحداث العادية وغير المهمة. عندما نذهب للعمل مع ما هو هناك، نجد طرقاً جديدة لتوظيف هذه المواد. نحن نحل المشاكل، نطور المهارات التي يمكننا استخدامها مراراً وتكراراً، ونبني ثقتنا. إذا أصبحنا أثرياء ومعتمدين على المال والتكنولوجيا، ستضمر عقولنا ولا يمكن لهذه الثروة أن تدوم. الطاقة السلبية التي تأتي إليك في شكل ما هي الطاقة التي يمكن عكسها لهزيمة خصم ورفع نفسك لأعلى. فعندما لا تكون مثل هذه الطاقة متوفرة، لن يكون هناك ما بوسعك أن ترد به أو تدفعه ضد خصمك، فيصبح من الصعب أن تحفز نفسك. عندما تشعر أنه يجب عليك أن تعمل بجد أكثر للوصول إلى هدفك لأنك لست مستعداً جيداً، فإنك تكون أكثر حذراً وابتكاراً. هذا المشروع يجب أن ينجح، وهكذا سوف ينجح. عندما تشتكي وتتحدى الظروف، فإنك تخرج عن التوازن مع الحالة الطبيعية للأشياء. تتمنى لو كانت الأمور مختلفة. ما يتعين عليك أن تفعله بدلاً من ذلك هو أن تتقبل حقيقة مفادها أن كل الأحداث تحدث لسبب ما، وأن من ضمن قدرتك أن ترى هذا السبب إيجابياً. الفصل الرابع: الاستمرار في التحرك. قوة الدفع المحسوبة. الاستمرار في الحركة وتغيير مظهرك ليلائم البيئة. إذا واجهت جداراً أو حدوداً، انزلق حولها. لا تدع أي شيء يعطل تدفقك. في كثير من الأحيان ما يبدو وكأنه فوضى بالنسبة لنا هو مجرد سلسلة من الأحداث الجديدة التي من الصعب فهمها. من خلال امتصاص المزيد من هذه اللحظات الفوضوية بروح مفتوحة، يمكنك رؤية نمط.
سبب لوقوعها وكيف يمكنك استغلالها. يجب أن تجد حريتك من خلال سلاسة أفكارك وابتكارك المستمر، وهذا يعني وجود استعداد عظيم للتجربة ومحاولة العديد من المشاريع دون خوف من الفشل هنا أو هناك. قوة الدفع في الحياة تأتي من زيادة السيولة والاستعداد لمحاولة التحرك والسير بطريقة أقل تقلصاً. أتقن الأنواع الأربعة التالية من التدفق العقلي. التدفق العقلي: العقل ذاته يتمتع بقوة دفع خاصة. عندما يشتعل ويكتشف شيئاً جديداً فإنه يميل إلى البحث عن أشياء أخرى للدراسة والإثارة. إن امتلاك مثل هذا التدفق العقلي سيسمح لك بالتفكير باستمرار في أي عقبة والحفاظ على قوة الدفع في حياتك المهنية. التدفق العاطفي: قد يبدو أن مشاعر الحب أو الكراهية أو الغضب قد تستخدم لدفعك إلى الأمام في مشروع ما، ولكن هذا مجرد وهم. مثل هذه العواطف ستعطيك دفعة من الطاقة التي تسفك بسرعة وتتركك منخفضا بقدر ما كنت مرتفعا. أنت بدلا من ذلك تريد حياة عاطفية أكثر توازنا مع مستويات أعلى وأدنى، وهذا لا يساعدك فقط على الاستمرار في التحرك والتغلب على العقبات الصغيرة، بل يؤثر أيضا على نظرة الناس إليك. والحفاظ على هذا الثبات سيحافظ على التدفق الإيجابي. التدفق الاجتماعي: أنت توفر الإطار بناء على معرفتك وخبرتك، لكنك تسمح بمساحة من هذا المشروع لتصاغ من قبل المشاركين فيه. إنهم محفزون ومبدعون يساعدون في إعطاء المشروع المزيد من التدفق والقوة. لن تذهب بعيدا في هذه العملية، أنت تحدد الاتجاه العام والنبرة العامة. أنت ببساطة تتخلى عن تلك الحاجة المخيفة لجعل الناس يفعلون ما تريده بالضبط. على المدى الطويل ستجد أن قدرتك على تحويل طاقة الناس في اتجاهك بلطف تمنحك نطاقا واسعا من السيطرة على شكل المشروع ونتائجه. التدفق الثقافي: يجب أن تجد طريقة لإعادة تشكيل نفسك بشكل دوري. أنت لا تحاول تقليد آخر الصيحات، هذا يجعل مظهرك مثيرا للسخرية بنفس القدر. أنت ببساطة تعيد اكتشاف التركيز الشبابي لما يحدث من حولك وتدمج ما يعجبك في روح جديدة. أنت تستمتع في تشكيل شخصيتك. الشيء الوحيد الذي يجب أن تخاف منه حقا هو أن تصبح من بقايا اجتماعية وثقافية. أنت تعمل بنشاط للتغلب على هذه الطبيعة الثابتة، تتعمد محاولة أسلوب ونمط مختلفين عن الأسلوب المعتاد للحصول على إحساس بإمكانية مختلفة. الفصل الخامس: معرفة متى يكون سيئا. العدوان: قبل فوات الأوان يجب أن تتقن فن معرفة متى وكيف تكون سيئا. يعمل الجميع بأخلاق مرنة عندما يتعلق الأمر بمصلحتهم الذاتية. أنت ببساطة تجعل هذا أكثر وعيا وفعالية. ما تريده هو الشعور بالأمان والقوة من الداخل. أنت إذن على استعداد لإثارة استياء الناس من حين لآخر، وأنت مرتاح في مواجهة أولئك الذين يعارضون مصالحك. ومن هذا الوضع من القوة تكون قادراً على التعامل مع الاحتكاك بطريقة فعالة، وتكون سيئاً عندما يتطلب الأمر ذلك. في حياتك اليومية يجب أن تفرض نفسك أكثر من المعتاد، وهذا يعني أنه عليك أن تواجه المعتدي بدلاً من تجنبه، وعليك أن تضع استراتيجيات وتسعى لتحقيق ما تريده بدلاً من أن تنتظر أحداً ليعطيك إياه. ثقتك في التعامل مع مثل هذه اللحظات من الاحتكاك ستزداد مع كل مواجهة. عندما ترضخ بروح للمعتدين أو إلى وضع ظالم ومستحيل، أنت بذلك لا تشتري لنفسك سلاما حقيقيا، بل تشجع الناس على الذهاب إلى أبعد من ذلك وأخذ المزيد منك لاستعمالك لمصلحتهم الخاصة. سيأخذ الناس منك ما يستطيعون. إذا شعروا بأنك نوع من الأشخاص الذين يقبلون ويقدمون، فإنهم سيسعون جاهدين لأن يؤسسوا معك علاقة استغلالية. ويتعين علينا أن نتعلم كيف ندرك الحالات التي تتطلب اتخاذ إجراءات صارمة، وأي وسيلة للهجوم تكون مناسبة. المعتدون: بدلاً من الرد يجب أن تعطي المعتدين بعض المساحة للذهاب أبعد من ذلك في هجماتهم، وتجعلهم يكشفون عن أنفسهم في هذه العملية، فيوفرون لك الكثير من الأهداف الصعبة لضربها. المعتدون السلبيون:
والسبيل الوحيد للتعامل مع هذه الأنماط يتلخص في اتخاذ إجراءات جريئة وغير قابلة للتسوية، إما أن توقف استمرارهم بالهراء أو أن تبعدهم تماماً. حالات ثابتة. عموماً يجب أن تكون أقل احتراماً للقواعد التي وضعها الآخرون، فهي لا تلائم بالضرورة أوقات مزاجك، وهناك قوة عظيمة يمكن أن تكون لصالحك عندما تكون الشخص الذي يبتدئ بنظام جديد. ديناميكية مستحيلة. عليك أن تصنع أكبر قدر ممكن من المسافة بحيث لا يمكنهم أن يدفعوا هذه العواطف باتجاهك. لابد أن يصبحوا ميتين بالنسبة لك حتى تتمكن من مواصلة حياتك. إن الحياة تنطوي بطبيعة الحال على مصالح متضاربة. الناس لديهم مشاكلهم الخاصة، أجنداتهم الخاصة، ويصطدمون مع مشاكلك أنت. وبدلاً من أن تأخذ هذا الأمر شخصياً أو أن تربط نفسك برغبات الناس، يتعين عليك ببساطة أن تعمل على حماية نفسك وتعزيزها في هذه اللعبة التنافسية وهذه الساحة الدموية. الفصل السادس: القيادة من الأمام. السلطة. أشبع قواك بالروح المناسبة من خلال أفعالك لا كلماتك. إنهم يرونك تعمل بجهد أكبر من أي شخص، وتتقيد بأعلى المعايير، وتخاطر بالثقة، وتتخذ قراراً صعباً، وهذا يلهم ويربط المجموعة معاً. في هذه الأوقات الديمقراطية يجب أن تمارس ما تدعو إليه. الزعماء الذين يعملون بجهد أكبر، الذين يطبقون نصائحهم، والذين لا يخشون أن يتحملوا المسؤولية عن القرارات الصعبة أو أن يخوضوا المجازفات، سوف يجدون أنهم صنعوا قدراً عظيماً من الاحترام الذي سوف يعود بفوائد عظيمة. يجب أن تتخيل أنك تتعرض باستمرار للتحدي لإظهار أنك تستحق المنصب الذي تشغله. في ثقافة مليئة بالتزييف والدعاية، سوف تبرز كشخص أصيل يستحق الاحترام. الزعامة تتطلب غالباً اتخاذ خيارات صعبة وجعل الناس يفعلون أشياء ضد إرادتهم. إذا اخترت أسلوب القيادة الناعم والمتوافق مع الآخرين خوفاً من عدم رضاك، ستجد نفسك أمام مساحة أقل وأقل لإجبار الناس على العمل بجد أكبر أو تقديم التضحيات. لكي تتقن فن القيادة، يجب أن ترى نفسك تلعب دوراً معيناً سوف يؤثر على تخصصك ويجعلهم أكثر عرضة لمتابعتك بالحماس اللازم. فيما يلي الأدوار الأربعة الرئيسية التي يجب أن تتعلمها. الرؤية. يجب أن تكون لديك القوة لوضع طابع على المجموعة بشخصيتك ورؤيتك الخاصة، مما يعطيها صفة أساسية وهوية. المتحد. فالمجموعة تحتاج إلى قوة وسطية لتعطيها الوحدة والتماسك، ولكنها ليست كافية لتكون أنت وشخصيتك، بل ينبغي أن تكون قضية تجسدها بلا خوف. نموذج الدور. عليك أن تطور فريقاً من المساعدين الذين يتشابهون معك في أفكارك وروحك وقيمك. بمجرد أن يكون لديك مثل هذا الفريق، يمكنك منحهم الحرية للعمل بمفردهم والتعلم لأنفسهم وجلب إبداعهم إلى القضية. الفارس العريض. إنك لا تخوض مجازفات غير ضرورية، بل تضيف ببساطة مجموعة من العدوان إلى مجموعتك العتيدة. لقد تعودوا على رؤيتك في المقدمة ويصبحون مدمنين على الإثارة التي تجلبها مع كل حملة جديدة. وعلى الرغم من روح العصر، فإن الناس يتوقون سراً إلى أن يسترشدوا بيد قوية وثابتة، بيد شخص يعرف إلى أين يذهب بهم. وفي النهاية، إذا كان الناس لا يثقون في سلطتك ويقاومونها، فأنت حقاً ليس لديك سوى أن تلوم نفسك. الفصل السابع: معرفة بيئتك من الداخل إلى الخارج. الاتصال. يجب الحفاظ على علاقات وثيقة مع بيئتك قدر الإمكان. الحصول على شعور داخلي لما يحدث حولك وعدم فقدان الاتصال مع قاعدتك. إن الجمهور ليس على خطأ أبداً. عندما لا يستجيب الناس لما تفعله، فإنهم يقولون لك شيئاً واضحاً وصاخباً، أنت فقط لا تستمع. لا تشعر بالخوف أو الاستياء من أناس لديهم طرق مختلفة للتفكير أو التصور. لا تشعر بالتفوق على من في الخارج، بل في الحقيقة يجب أن تكون متحمساً لهذا التنوع. خطوتك الأولى هي أن تفتح روحك لهذه الاختلافات، لتفهم ما الذي يجعل الآخر متميزاً، لكسب الشعور بالحياة الداخلية للناس وكيف يرون العالم.
في شساعة هذا العالم الحديث ومع تغير أذواق الناس بسرعة أكبر من أي وقت مضى، يعتمد نجاحنا على قدرتنا على التحرك خارج أنفسنا والتواصل مع الشبكات الأخرى. أنت تخاف من مواجهة افتراضاتك. يجب أن تتخلى عن هذه الحاجة للتحكم في مجال الرؤية وتضييق نطاقها. عندما تدرس فرداً أو مجموعة، هدفك هو أن تدخل في عقولهم، تجاربهم، طريقتهم في النظر إلى الأشياء. للقيام بذلك، يجب أن تتفاعل معهم على مستوى أكثر مساواة. على أي حال، ما تسعى إليه هو التفاعل الأقصى، مما يسمح لك بالإحساس بالناس من الداخل. إن كنت تعيش على ردود أفعالهم وانتقاداتهم، فيما يلي 4 استراتيجيات يمكن استخدامها لتقريب نفسك من هذا النموذج المثالي. سحق كل المسافات. في أيامنا هذه وفي هذا العصر، من أجل الوصول إلى الناس يجب أن يكون لديك القدرة على الوصول إلى حياتهم الداخلية، إحباطاتهم، طموحهم واستياؤهم. ولفعل ذلك يجب أن تسحق أكبر قدر ممكن من المسافة بينك وبين الجمهور، تدخل إلى روحهم وتستوعبها من الداخل. فتح قنوات غير رسمية للنقد وردود الأفعال. إذا كان يجب الحفاظ على مسافة ما بينك وبين عامة الناس وفقاً لطبيعة مجموعتك أو مؤسستك، فإن المثالي هو فتح أكبر عدد ممكن من القنوات غير الرسمية والحصول على ملاحظاتك مباشرة من المصدر. أعد الاتصال بالقاعدة. تعرف على قاعدتك واعمل على إعادة الاتصال بها. حافظ على ارتباطك بها حياً مكثفاً. العودة إلى أصولك مصدر كل الإلهام والقوة. إنشاء المرآة الاجتماعية. عندما لا تتواصل أعمالك مع الآخرين، اعتبر أن ذلك خطأك. لم توضح أفكارك بما فيه الكفاية، وفشلت في التواصل مع جمهورك عاطفياً. إن معرفة الطبيعة البشرية والعوامل الاجتماعية هي النوع الأكثر قيمة بالنسبة لنا في كثير من الأحيان. تعتمد على معرفة الناس والشبكات من الداخل والشعور بما يتعرضون له. ومن الممكن تحقيق هذه الغاية من خلال المشاركة المكثفة والمساهمة، بدلاً من الوضعية العلمية الزائفة للمدمنين على الدراسات والاستشهادات والأرقام، والتي هي مصممة لدعم تصوراتهم المسبقة. الرجل الذكي حقاً يشعر بما يعرفه الآخرون فقط. الفصل 8: احترام العملية. الإتقان. يجب أن تتعلم في وقت مبكر أن تتحمل ساعات التدريب والعمل الشاق، مع العلم أنه في النهاية كل ذلك سوف يترجم إلى سعادة عليا. كن سيد الحرفة. إن هدفك هو بلوغ مستوى المهارة القصوى، شعور بديهي لما يجب أن يأتي لاحقاً. لا يستطيع معظم الناس التعامل مع الملل، وهذا يعني أنهم لا يستطيعون البقاء على شيء واحد حتى يتقنوه، ويتساءلون لماذا هم غير سعداء. يجب أن تستيقظ قبل فوات الأوان، وأن تستوعب أن القوة الحقيقية والنجاح لا يمكن أن يتحققا إلا من خلال التحكم في عملية ما، والتي بدورها تعتمد على أساس من الانضباط الذي نحافظ عليه باستمرار وبشكل حاد. السر الحقيقي. الصيغة الحقيقية للسلطة في هذا العالم يكمن في تقبل الواقع القبيح، أن التعلم يحتاج لعملية، وهذا بدوره يتطلب الصبر والقدرة على تحمل العمل. وفيما يلي 5 مبادئ لتطوير العلاقة الصحيحة بسير العملية. التقدم من خلال التجربة والخطأ. لإتقان أي عملية يجب أن تتعلمها من خلال التجربة والخطأ. أنت تجرب، تأخذ بعض الضربات القاسية وترى ما ينجح وما لا يعمل في الحياة الواقعية. أتقن شيئاً بسيطاً. عندما تأخذ الوقت لإتقان عملية بسيطة والتغلب على انعدام الثقة الأساسي، فإنك تطور مهارات معينة يمكن تطبيقها على أي شيء. ترى على الفور المكافأة التي تأتي من الصبر والممارسة والانضباط. استوعب قواعد اللعبة. إذا وجدت نفسك في مواجهة نظام ظالم وفاسد، فمن الأكثر فعالية أن تتعلم رموزه من الداخل وأن تكتشف نقاط ضعفه. بمعرفة كيف يعمل يمكنك أن تزيله للأبد. انسجم مع التفاصيل. لديك مشروع تريد أن تجسده، يجب أن تبدأ بغرس نفسك في تفاصيل المشروع أو المجال. تنظر إلى المواد التي يجب أن تعمل معها، أذواق جمهورك المستهدف، وأحدث التطورات التقنية في هذا المجال. أعد اكتشاف مثابرتك الطبيعية، وأي شيء سيفسح المجال لهجوم مستمر من جانبك.
الفصل 9. تجاوز حدودك. الإيمان الذاتي. اطلب المزيد، اطمح عالياً، وآمن بأنه مقدر لك أن تكون شخصاً عظيماً. إن إحساسك بقيمة الذات يأتي منك وحدك، لا من رأي الآخرين. مع زيادة الثقة بقدراتك ستخاطر وستزيد من فرص نجاحك. أنت في الواقع لغز لنفسك. لقد بدأت الحياة كشخص فريد تماماً، مزيج من الصفات التي لن تتكرر أبداً في تاريخ الكون. في السنوات الأولى كنت كتلة من العواطف والرغبات المتضاربة، ثم وضع شيء غريب بالنسبة لك على هذا الواقع. ماهيتك أكثر فوضوية وسلاماً من هذه الشخصية السطحية. أنت ممتلئ بإمكانات غير مستغلة. عندما ترفع رأيك في نفسك وما أنت قادر عليه، يكون لها تأثير مقرر على ما تفعله. سيهاجمك الناس باستمرار في الحياة، وأحد أسلحتهم الرئيسية هو غرس الشكوك في نفسك، قدراتك وإمكاناتك. أنت حر في الأساس في أن تتجاوز أي حدود قد وضعها لك الآخرون، وأن تعيد صنع نفسك بالقدر الذي تشاء. وما يمنعنا عن التحرك في هذا الاتجاه هو الضغوط التي نشعر أننا نتكيف معها، أنماط تفكيرنا الجامدة المعتادة، شكوكنا ومخاوفنا. فيما يلي 5 استراتيجيات لمساعدتك على تجاوز هذه الحدود. إعادة اكتشاف نفسك باستمرار. الناس يحكمون عليك بالمظاهر، الصورة التي تظهرها من خلال أفعالك وكلماتك وأسلوبك. إذا لم تكن مسيطراً على هذه العملية، فإن الناس سيرونك ويعرفونك بالطريقة التي يريدونها، وغالباً يكون ذلك على حساب مصلحتك. غير أساليبك. باتخاذنا إجراء لم نعمله من قبل، نضع أنفسنا في منطقة غير مألوفة. تستيقظ عقولنا بطبيعة الحال على الحالة الجديدة. صنع إحساس بالمصير. إن الثقة العليا تجعلك بلا خوف وثبات، الأمر الذي يسمح لك بالتغلب على العقبات التي تمنع أغلب الناس من السير على خطاهم. راهن على نفسك. يجب أن تكون مستعداً دائماً للمراهنة على نفسك، على مستقبلك، بالتوجه في اتجاه يبدو أن الآخرين يخشونه. هذا يعني أنك تؤمن أنك إذا فشلت لديك كل الموارد الداخلية اللازمة للتعافي. الفصل 10. مواجهة موتك. السمو. مع العلم أن أيامنا أصبحت معدودة، نحن نشعر بالإلحاح والمهمات. يمكننا أن نقدر الحياة أكثر من ذلك لاستمرارها، وإذا تمكنا من التغلب على الخوف من الموت، فلن يبقى شيء للخوف منه. إذا أصبح تحقيق أهداف معينة مصدر سرورك الأكبر، فإن أيامك تمتلئ بالأهداف والاتجاهات، وحين يأتي الموت لن يكون لديك أي ندم. السمو في أي شكل يميل إلى إثارة مشاعر الرهبة والقوة. فيما يلي الأحاسيس الأربعة في اللحظات السامية لتستحضرها. الإحساس بولادة جديدة. فكلما بدت الحياة مملة بشكل خاص أو مقيدة، يمكننا أن نجبر أنفسنا على مغادرة أرض مألوفة. الشعور بالهدوء والإلحاح. التأمل في وقت السمو له آثار إيجابية لا تحصى. إنه يجعلنا نشعر بالاستعجال في إنجاز الأشياء، يعطينا فهماً أفضل لما يهم حقاً، ويغرس تقديراً عالياً بمرور الوقت. قوة وجمال كل الأشياء التي تتلاشى. الشعور بالرهبة. إن الشعور بالرهبة على أي مقياس هو مثل الانفجار المفاجئ للواقع، العلاجي والملهم. الإحساس بالمحيطات. الارتباط بكل الحياة. إن استيعاب هذا الواقع يجب أن يكون له تأثير إيجابي علينا جميعاً. استمعتم إلى ملخص كتاب القانون رقم 50 لروبرت غرين و50 سنت. قرأه عليكم سعيد ولد محمد.